السلام عليكم، bonjour à tous، مرحبا بكم في ma chaîne YouTube. بسم الله. عندي 500 غرام تاع كبده، غسلتها مرتين في الماء والملح والخل وعاودت شليتها هكذا باش تروح الريحة منها اللي فيها. في مقلة على نار هادية كبيت من 3 مغارف حتى 4 كبار تاع زيت، خليوهم يسخنوا مليح باش نحطوا الكبده تاعنا هكذا ما تلصقش معنا. نزيد لهم مغرفه صغيرة تاع فلفل اكحل ومغرفه صغيرة تاع ملح. في la hachoir حطيت مغرفه صغيرة تاع كروية ومغرفه صغيرة تاع فلفل احمر حار، حوالي 3 فصوص حتى 4 ثوم râpé ونص مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره. راح نزيد عليهم كاس تاع ماء كبير، حجم الكاس 220 مليلتر. نرحيهم bien، ولا تحبوا ديروا الدرسه هذه في المهراس ديروها. بعد ما طابت الكبده تاعنا بنسبة حوالي 50% برك، يعني ما طيبوهاش بزاف وما تكثروش عليها التحريك باش ما تكسرش معنا. نحيوها نخليوها حتى تبرد شوية à côté، نعاودو نقصوا للنار هذه ونزيدو عليها الدرسه هذيك اللي درناها. justement نقطعوا احنا الكبده تاعنا تكسك هي شوية وما تخليوهاش تخثير بزاف. نكملوا باقي les étapes اللي قعدونا. بعد ما قطعناها بالحجم هذا، ما هي كبيرة بزاف ما هي صغيرة بزاف، يعني متوسطه برك، رايحين نزيدوها للدرسه هذيك اللي déjà بدات تعقد شوية. ما نكثروش عليها التحريك، نخليوها هكذا حتى تتشرب هذيك la sauce وتكمل طيابها. لهنا بعد ما طابت وبدات تعقد وتخثير، هذا هو القوام تاعها كما راكم تشوفوا فيه. راح نديروا لها رشه باهيه من الدبشه. كاين اللي يحب لهنا يزيد مغرفه تاع خل، انا نيفيتيها la vérité tellement راني نغسلو بها وما نحبش ال goût تاعو هذاك اللي يجي شوية بعد نحسها كلي جاية حامضه. donc لهنا تحبوا ديروا الخل ديروا، تحبوا تغسلوا به في ال début خلاص، يعني هو الدور تاعو باش تبقى الكبده تاعنا واقفة هكذا ومحافظة على الشكل تاعها c'est tout. هذه هي الاضافة اللي نديروها على جالو. هذه هي الوصفة تاعنا اليوم اللي كانت كبده مشرمله، تجي la sauce تاعها حمراء خاثره عاقده وكيما يحب الخاطر. vraiment الوصفة هذه تستاهل انكم تجربوها وتبارطاجيوها، tellement الريحة تاعها راهي وصلت حتى لبرا والبنه تاعها بزاف incroyable، قد ما نوصفها لكم قليل عليها. تصلح كوجبه صيفية في فصل الصيف ان شاء الله، في فضريفه ما تدي لا تعب لا جهد لا والو، يعني مع السخانه هذيك اللي راح تكون ان شاء الله وتوالم بزاف ثاني الصيام. toujours لكان عجبتكم la chaîne تاعي ما تنساوش تخليو les j'aime هكذا باش تطلع هاد la vidéo، تطلع la chaîne توصل بزاف ناس واحد اخرين. نبقى نحط لكم des vidéos صغار ما يتعداوش 10 دقائق. تابونيو وتكليكيو زر الجرس وتبارطاجيو مع الحباب و la famille، وبارك الله فيكم.